اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب فايف. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. لما صناع السينما كانوا بيحبوا يعملوا فيلم تشويق واثارة واكشن، كانوا دايما بيروحوا لقصص سرقة البنوك، لان احداثها بتكون ممتعة جدا وسريعة جدا، وبتشد المشاهد معاها من اول دقيقة والاخر دقيقة. ذكاء الحرامية من اول التخطيط للجريمة لحد النهاية بيقابلوا دايما اصرار من الشرطة والمحققين انهم يحاولوا يسيطروا على الوضع. كل ده مع سيناريو حلو بيعمل وقت ممتع جدا للمشاهد. عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم افضل 5 افلام اتكلمت عن سرقة البنوك. حلقة ممتعة جدا ما تفوتهاش، ويلا بينا نبدأ. فيلم اسباني من انتاج 2021 من بطولة فريدي هايمور، بطل مسلسل جود دكتور. الفيلم بيحكي عن خريج هندسة عبقري بيعرف ان في كنز هيكون في خزنة بنك اسبانيا لمدة 10 ايام بس. مبنى البنك عمره 100 سنة ومفيش اي رسومات ليه، ونظامه الامني صعب جدا، وفي نهر تحت الارض جواه خزنة البنك ده. عشان كده بيتفق مع والتر عشان يعملوا خطة لاقتحام الخزنة. قدامهم بس 105 دقيقة، وعندهم فرصة جهنمية ان ده يوم نهائي كاس العالم 2010 واسبانيا بتلعب النهائي، والمباراة بتتذاع في شاشة عملاقة قدام البنك. هل هينجح في خطته؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم. فيلم من انتاج 2017، فيلم جريمة في اطار كوميدي. لما 3 اصدقاء على المعاش، مصدر دخلهم الوحيد هو معاش التقاعد اللي بتصرف لهم من شركتهم القديمة، بس الشركة دي قررت انها تتحايل على القانون وتعلن افلاسها وتوقف المعاشات دي. وفي نفس الوقت بيتعرضوا هما ال3 لأزمات مالية كبيرة جدا. عشان كده بيقرروا ان هما يسرقوا بنك، بس المشكلة انهم اصلا عمرهم ما مسكوا مسدس في حياتهم. عشان كده بيقرروا يلجأوا لمجرم محترف يعلمهم اصول علم الاجرام في اجواء كوميدية رهيبة. فيلم من انتاج 2018 بيعتبر من اجمل افلام جيرارد باتلر. الفيلم بيحكي عن عصابة كل افرادها مسجلين خطر بتعمل عملية سطو على مصفحة بنك، وبيشك الضابط نيك اوبراين في جارسون انه متورط مع العصابة دي في عملية السطو. لما بيستدعيه ويحقق معاه، بيكتشف ان العصابة دي بتخطط لسرقة الاحتياطي الفيدرالي اللي بيقدر ب30 مليون دولار بأرقام ملهاش تسلسل. قرر انه يبقى مرشد ليه ويساعده، وانه يقبض على العصابة وهي متلبسة. وفي نفس الوقت العصابة بدأت تشك في الجرسون انه عميل مزدوج، بس ما قدامش حل تاني، لازم ينفذوا الخطة بتاعتهم. فيلم احداثه ممتعة جدا ونهايته رهيبة، هتقلب لك كل الاحداث في لحظة واحدة. فيلم من انتاج 2006 بتدور احداثه في 24 ساعة. بيحكي عن سرقة بنك في وول ستريت بعد ما عصابة محترفة جدا قدرت انها تسيطر على البنك في هدوء تام وبطريقة منظمة جدا. عشان كده بيكلفوا العميل فيدرالي اللي بيقوم بدوره دينزل واشنطن عشان يتفاوض مع العصابة. وفي نفس الوقت صاحب البنك بيكلف عميل خاص بمهمة التفاوض عشان يحافظ على أوراق سرية جدا ما تظهرش لا للشرطة ولا للعصابة. العصابة بقى بتستغل كل المفاوضات دي عشان تنفذ خطتها اللي معمولة بذكاء رهيب. يا ترى مين هينجح في الآخر؟ ده اللي هتشوفه في أحداث فيلمنا الروعة ده. فيلم من إنتاج 1995 بيعتبر من أحلى الأفلام اللي اتعملت عن سرقة البنوك. الفيلم من بطولة روبرت دينيرو والباتشينو، بيحكي عن مجموعة بيقودها سارق محترف اسمه نيل ماكولي. دي بتنفذ أي عملية سطو مطلوبة منها، تحرر أوراق، تسرق خزن، تسرق أشخاص. أي عملية سطو بتبقى مطلوبة منها بينفذوها. الفرقة دي بيخططوا لسرقة بنك في لوس أنجلوس، لكنهم بيتعرضوا لمطاردة شرسة جدا من الشرطة، وخصوصا من المحقق فينسنت هانا اللي بيعتبر ماكولي هو هدفه الأول. تخيل بقى ان المحقق عارف ان هم هيسرقوا بنك وعارف ميعاد السرقة ومش هيقدر يوقف العصابة بسبب ذكاء نيل الرهيب وتخطيطه الرهيب. فيلم ممتع جدا، ولو لسه ما شفتوش لازم تشوفه، ويستحق بجدارة ان يكون هو معنا المركز الاول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.